يعني؟ أنا مع جاد باشا. ملكتي قلبي؟ خلص ما عاد أقدر أتحمله. أنا ما عم بفهم ليش ما عم تخلصوا منه. تتجوزني؟ شو رأيك؟ موافق. حرملك يومياً 11:30 المساء على LBCI وال LDC.